Donc maintenant, on a le volume mort. Donc qu'est-ce que le volume mort? Donc le volume mort, donc quand il est lié à le temps mort par cette relation. Donc Vm est égal à Tm, c'est-à-dire le temps mort à la T0 fois le débit. Donc oui, là, quand tu as dit que la les données de temps mort, il y a L fois epsilon fois pi fois r au carré sur D. Donc on a de Tm بهذيك العلاقة. Donc on va simplifier هنايا donc par D. وغتبقى ليا le volume mort est égal à L, la longueur fois epsilon, la porosité fois pi r au carré, c'est-à-dire la section. Donc maintenant, اشنو كيعني هذا الفوليوم مور؟ اشنا هي لا سينيفيكاسيون ديالو؟ عرفنا لا غولاسيون ديالو في ام تيغال تي ام فوا دي ال بي ار او كاري ابسيلون، ولكن اشنو كيعني؟ تو سامبلومون سي لو فوليوم ديسپونيبل بور لا فاز موبيل، يعني هذاك لو فوليوم اللي كتحتالو لا فاز موبيل في لا كولون هو اللي كيتسمى لو فوليوم مور. دونك الا مثلا الا عطاكم في شي كيستيون مثلا، دونك واش نقدروا نخرجوا دونك لو فوليوم مور او لو فوليوم دو لا فاز موبيل، لو فوليوم دو لا فاز موبيل دونك من لو كروماتوغرام، غتقول ليه وي، غتقول ليه il suffit انك تاخذ هذا الطون مور وغتملتيبليه بار لو دي بي وغتحصل على لو فوليوم دو لا فاز موبيل في لا كولون. ولكن الا قال لك مثلا واش نقدروا نخرجوا لو فوليوم دو لا فاز ستاسيونير، دابا لو فوليوم دو لا فاز ستاسيونير من لو كروماتوغرام، بطبيعه الحال ما يمكنش نخرجوا لو فوليوم دو لا فاز ستاسيونير من لا كروماتوغرام، ولكن نقدروا نخرجوه بواحد الطريقه بسيطه او بواحد العلاقه بسيطه. تو سامبلومون غنقولوا بان لو فوليوم توتال كيساوي لو فوليوم، نمسح هادشي، دونك كيساوي لو فوليوم دو لا فاز موبيل بلس لو فوليوم دو لا فاز ستاسيونير. وانا لو فوليوم دو لا فاز موبيل كنعرفو هو هذا. لو فوليوم توتال هو لو فوليوم ديال لا كولون، هو لا لونغور الارتفاع ديال لا كولون فوا لا سيرفاس دو ديسك اللي هو نقدروا نكتبو هنايا. دونك لو فوليوم دونك ديال توتال ديال لا كولون هو لا لونغور فوا بي فوا ار او كاري، لا سيرفاس ديال لو ديسك فوا لا لونغور. تقدر تكتبو بالديامتر اون فونكسيون دو ديامتر، تكتب دي او هي دي او سينين على 4. داكوغ. المهم الفوليوم توتال هو هذا. دونك يسوفي انني ناخذ هذا الفوليوم دابا، نخرج لو فوليوم ستاسيونير، لو فوليوم دو لا فاز ستاسيونير من هنايا، وغنقول لو فوليوم دو لا فاز ستاسيونير راه كيساوي لو فوليوم دو لا فاز، لو فوليوم توتال اللي هو هذا ناقص لو فوليوم دو لا فاز موبيل اللي هو هذا. اي كوم سا غنقدر نديتيرميني لو فوليوم دو لا فاز ستاسيونير. سي كلير؟ دونك دابا غنعرف لو فوليوم دو ريتونسيون. دونك اشنا هو لو فوليوم دو ريتونسيون؟ هذا الفوليوم دو ريتونسيون دونك حتى هو الي لي او طون دو ريتونسيون بار لا ريلاسيون في ار ايت ايغال ا تي ار فوا دي. ولكن اشنا هي لا سينيفيكاسيون ديالو؟ Donc par définition, le volume de rétention هو le volume de la phase mobile nécessaire à l'élution du composé. بمعنى هو le volume ديال la phase mobile اللي خاصني باش انا ندوز هذاك لو كومبوزي من لا كولون. مثلا الا قلت لك لو في ار ديال ا، يعني الفوليوم ديال لا فاز موبيل اللي خاصني باش انني ندوز، دونك ندفع هذا لو كومبوزي باش يدوز من لا كولون كامله. باش متفقين؟ Puisque j'ai défini le volume de rétention, je peux également définir le volume de rétention réduit VR', اللي هو VR' est égal à TR' fois le débit. يعني حتى هو بحال كما شرحنا له TR'، يعني سولمون هذا عاوتاني بدلنا لوريجين، دونك خدينا لوريجين انطلاقا من هاد لابارتي هادي. ماتنون غنحاول اننا نهضروا شويه على هاد لو موديل ديال لي بلاطو تيوريك. دونك شنو كيقول هذا الموديل ديال لي بلاطو تيوريك؟ كيقول لك اسيدي بان كناخذوا لا كولون ديالنا، دونك كنقسموها لدي ديسك صغار، دونك دي بتيت، يعني هاد الاجزاء الصغيره، يعني مثلا الا خديت لا كولون قسمتيها لاجزاء صغيره، داكوغ. دونك هذه مثلا هي لا كولون قسمتها لاجزاء صغيره، كل جزء الا عنده واحد الارتفاع كيسميوه الاش او بي تي. كل هاد الاجزاء عندهم لا ميم، دونك لا ميم موتور، دونك اش لا ميم اش عند هاد الاجزاء كاملين. و دونك لونسومبل او المجموع ديال هاد لي بلاطو اولا هاد الاجزاء علاش مقسومه على كولون، دونك كيرمزوا ليه بان. ان هو دونك لا سوم ديال اولا لو نومبر توتال ديال لي بلاطو تيوريك ديال لا كولون. فريمون هادشي راه ماشي ما كيطراش بصح في لا كولون، لا كولون راه ديريكت ما مقسومه لا والو، غير دوك باش اننا نكسبليكيو لي فينومين اللي كيكونوا في هاد لا كولون. دونك اقترحوا هذا الموديل ديال لي بلاطو تيوريك. دونك العلاقه ما بين هاد لا hauteur دونك équivalent d'un plateau théorique وهاد n هي دونك h est égal à L sur n. Donc avec L هي la longueur ديال la colonne، n le nombre des plateaux théoriques، و h هو هذاك la hauteur ديال l'équivalent au plateau chaque plateau théorique. دونك اشنو هو العلاقه ديال هاد لو نومبر ديال بلاطو تيوريك مع ليفيكاسيتي ديال لا كولون او ليفيكاسيتي ديال لا سيباراسيون؟ كيقول لك اسيدي بان كل ما كان هاد الان كبير، يعني كل ما كان لو نومبر ديال لي بلاطو اللي علاش قسمنا دونك لا كولون كبير، الا هو كتكون اون افيكاسيتي ديال لا سيباراسيون. بمعنى ابارتي من هذا غولاسيون الا كانت ان كبيره اش كي غتكون صغيره. بمعنى
ان ليفيكاسيتي ديال لا كولون ولا ديال لا سيباراسيون دون لا كولون كتكون مزيانه ولا كتكون واعره الا كانت هاد لو نومبر، ديال لي بلاطو كبير، وكان هاد لا اوتور ديال لي بلاطو صغير. متفقين؟ دونك هاد لو نومبر دي بلاطو تيوريك نقدروا نحسبوه بالعلاقه التاليه. Donc n égale à tr au carré sur sigma au carré égale à 5,54 tr au carré sur θ au carré égale à stage tr au carré sur oméga au carré. Donc tr au carré هو le temps de rétention sigma delta oméga شنو هما؟ دونك قلنا بلي انا في الكروماتوغرام كنحسبوا على دي بيك. دونك الا اعتبرنا هذوك لي بيك سو سون دي بيك غوسيان، يعني بحال هذا لو بيك. كاينين كيلك غولاسيون في لو بيك غوسيان خصكم تعرفوهم. دونك اوميغا، شنو هو اوميغا؟ هو لا باز ديال لو بيك. ديتا هو لا لارجور ولا الوسع امي اوتور يعني في النص. سيغما هو ليكارت تيب، دونك هو هذا النص هذا. دونك الا اعتبرنا هذا دونك هو هذا النص. دونك العلاقه ديال لو بيك غوسيان هما هادو. دونك اوميغا كيساوي 1.7 ديتا، ديتا كيساوي 2.35 سيغما، و اوميغا كيساوي 4 سيغما. دونك هاد العلاقات تعقلوا عليهم باش انك تقدر تمشي من كما قلت لكم من اوميغا ديتا سيغما يعني سي دو سويت.